راني نحوس على ولدي خرج لي من 24 جانفي، راني في مده 3 شهور مازال ما صتوش. طالب من ربي ومن الناس المحسنين والناس اصحاب الخير والسلطات، المهم يجيبوا لي ولدي. يا ولدي راه ينبح كلب نقول ولدي، ينبح حاجة نقول ولدي. راني نجري ليل ونهار، راني هارب ربي وليكم ابني عم، راني هارب ربي وليكم اخاوتي اخاوتي، راني هارب ربي وليكم، وعندي غير هو، عندي غير هو، عندي ربي، راني هارب ربي وليكم. المهم اللي شاف هذا المهم يتصل بيا ولا يبلغ شرطه. جبتكم ربي في الجهة ودي. قالوا لي في اضرار روحت، قالوا لي في وهران روحت، حوس ما عرفتش، عيط من وهران وما عرفتش، روحت الاضرار. 16 عام زايد 2000. جبت لكم ربي في الجهه، اللي شاف ولدي ولا اللي راه عنده ولا حاجة المهم يخبرني. ابني عمي انا هاني هارب ربي وليكم هارب. المهم الناس المحسنين اصحاب الخير للسلطات، راني شاكي في اي بلاصة وفي اي بلاصة راني نحاول ونمشي، وكل بلاصة راني نسيب التصاور تاعو. جبت لكم ربي في الجهه، عاونوني يا ابني عمي، ابني عمي عندي غير هو وربي، منه خويا منه صاحبي منه ولدي.